السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اكزرسيس رقم جوج سلسلة براتيكي اكسل. داكوغ. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نفهموا علاش تنديروا لو سين دولار بلاسيلين او في واحد فورمول دو كالكول. دونك تنحولوا لواحد المرجع نسبي، مرجع مطلق، هو بإضافة لو سين دولار. دونك هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في هاد الفيديو هذا. دونك كما تنوريكم هنا عندي ان بتي طابلو دونك لي فيه بورسونتاج، غادي نحسبو فيه لي بورسونتاج ديال لي توريست بالنسبه لهاد لي فيل دي ماروك. كاين اكادير، غابة، كازابلانكا، مراكش، وجدة العيون. دونك في 2008 2018. دونك نشوف هاد 10 سنوات دونك شحال كاين ديال التغييرات وقعت بالنسبه عدد السواح، سواء السواح يعني سائحين مغاربه او الاجانب. دونك نحاولوا ندخلوا هنا مثلا دونك اكادير باغ اكزومبل 2008 كان 345 سائح. ما تهمناش واش داخل المغرب ولا خارج، المهم الصفه التوتال الاجمالي 345 توريست اللي زاروا اكادير في السنه 2008 2018. دونك العدد ارتفع الى 677. دونك هادو غير النسب مقدره، ارقام مقدره. في الغابه دونك 236 2018 421. داكوغ 2018. دونك نديرو 500. فوالا. دونك كازابلانكا دونك العاصمة الاقتصادية ديال المغرب، دونك غادي يكونوا فيها عدد السياح تيكون تيرتفع. دونك نديرو 780 2018 1019. دونك مراكش 2008 دونك كانت مدينة سياحية بامتياز، دونك ناخدو 900. 2018 كانت 1250. دونك هادو غير نسب مقدرة، دونك أرقام مقدرة من غير وجدة. دونك عاصمة الشرق 156 2018 دونك 598. العيون فيها 344. حتى المدن الجنوب ولا تتعرف حتى واحد عدد هائل ديال السياح المغاربة وخارج أرض الوطن. 2018 856. فوالا. دونك عندنا هاد الجدول هذا. دونك نحاولو نديرو هنا ابليكي اون بوردور، تراسي لي بوردور دو غري. فوالا. دونك هذا نحاولو البورسونتاج سونطريو على 4 كونون. فوالا تري بيان. دونك نمشي ليا البوردور نحاول نتراسي. دونك اما لا ميزون فورم نخليوها حتى الاخر. دونك نبداو بعمليه ديال الكالكول. لا ميزون فورم نخليوها في الفان ان شاء الله ديال التمرين. دونك قبل ما نحسب بورسونتاج او علاش نديرو لو سين دولار في ان فورمول، هو نحسبو التوتال ديال نومبر دو توريست في 2008، يعني في هاد المدن المغربيه، في اكادير، غابه، كازابلانكا، مراكش، وجده، العيون. يعني في هاد 6 المدن نجيو نحسبو التوتال وحدك. تنديرو دونك لا فورمول ديالنا. دونك هنا تنيتيليزيو لا فونكسيون سوم. دونك تو سامبلومون تنديرو ايغال ونكتبو اس او. دونك تيخرج لنا l'assistant de les fonctions, assistant fonction, donc double clic sur la somme. Voilà, nombre 1, c'est ça. Donc point virgule, qui nous dit point virgule, donc clavier, pardon, point virgule, on sélectionne le nombre 2, deuxième argument,
troisième argument, quatrième argument, cinquième argument, etc. دونك هذه الطريقة ما نبقاش نديرها لأن ربما يكونوا عندي plusieurs cellules à calculer. دونك في هذه الحالة غادي نتعدل في هذه الطريقة. دونك tout simplement تنسيليكسيوني première cellule دو بوان, تنسيليكسيوني dernière cellule هكذا تيسيليكسيوني لا بلاش. دونك كيفاش غندير؟ تتحكي sur la première valeur. داكوغ دونك عندك تكليك على 2008 هو واحد التيتر ديال اون كولون. دونك تناخدو غير اكادير من اكادير دونك 345 تنديرو دو بوان بلاص بوان فيرغول تنديرو دو بوان تعطيكم عاوتاني سي 4 تتمسحو داك سي 4 تحبسو واحد دو بوان من بعد كليكيو على لا فالور ديال العيون هي 340. هكذا تنلاحظو بان لا بلاش لا سيلول من سي 4 حتى سي 9. جو فيرم لا بارونتيز اي جو فاليد تندير هاد اونطري هادي. دونك عطيني 2761 سائح. دونك دائما في لي سيلول كالكولي تنحاول نبدل لا ميزون فورم ديال لا سيلول. داكور نقدر نبدل حتى لا كولور فوالا ندير بلو باغ اكزومبل. داكور ولا تو سامبلومون نديرو غير غرا ايطاليك ولا شونجيو لا بوليس. شوفو ديك الساعه نتوما شنو غديرو في لا ميزون فورم باش تعرفوها بان هادي نمشي ندير دوبل كليك في هاد لا فالور. دونك هادي في لا بار دو فورمول هادي سيت اون دوني سيزي بار لوتيليزاتور يعني انا اللي دخلتها من كلافي. اما هاد الرقم هذا منين جا؟ هذا جا من فورمي دو كالكول يعني من عمليه حسابيه هو المجموع ديال هاد الاعداد هادو يعني عدد السياح اللي في هاد 6 المدن المغربيه. دونك شحال العدد ديال السياح اللي زاروا في 2008 هو العدد الاجمالي هو 2761 سائح. دونك نفس لا فورمول عندي تتعاود هنايا. دونك تو سامبلومون تندير غير ريكوبيي فوالا غادي سي تندير ريكوبيي. دونك هنا تندير دوبل كليك ها هو جمع ليا لا ريفيرونس من دي 4 جوسكا دي 9 يعني نفس لا فورمول تتعاود. هذا هو لوغو ديال الاكسل يعني شي حاجه اللي تكون افيكاس يعني بلا ما تبقى تعذب اشاك فوا دير عمليات. دونك بما ان نفس العمليه تتعاود دائما حاول دير ريكوبي. وكاين ريكوبي سواء اوريزونتال سواء فيرتيكال سواء او. داكوغ با بروبليم. دونك نشوفو دابا لي بورسونتاج. دونك هنا غادي نفسرو علاش لو سين دولار. لو سين دولار في الاكسل هو واحد الرمز اللي تنضيفو لا سيلول باش تنتقلو من ريفيرونس رولاتيف مرجع نسبي لريفيرونس ابسولو المرجع المطلق. لان ملي تتقسم على واحد العدد ابخي ريكوبياج خاصك ديما تقسم عليه. دونك باش دائما نبقى نقسم عليه داكوغ في هاد الحاله تنحولو من مرجع نسبي لمرجع مطلق تندير له لو سين دولار. دونك كيفاش غادي نبروغرامي لا فورمول ديال بورسونتاج؟ سي سامبل تندير ايغال تنكليك على عدد ناخدو هنا ديال 2008 ناخدو العدد ديال عدد السياح اكادير 345 تنقسمها على المجموع. يعني بغينا نعرفو النسبة المئوي ديال اكادير ونشدو العدد السياح ديال اكادير نقسم على على العدد الاجمالي في هاد 6 ديال المدن اللي هو 2761. دونك في هاد الحاله بما ان غادي نريكوبي لا فورمول لي زوتر فيل في هاد الحاله خصني ندخل. دونك اما ندير اف 4 داكوغ اف 4 سي اون توش دو فونكسيون تتوجد اون هو دو كلافيي. دونك هنا اف 1 هي الاد اف 2 اف 3 اف 4 كاين حتى اف 12 داكوغ اي كلافيي فيه لي توش دو فونكسيون كل وحده ولو رول ديالها. دونك حنا ديال في الاكسل كاينه اف 4 مخصوصه باش تفيكسي لا سيلول يعني باش تفيكسي ديك لا ريفيرونس يعني تردها من مرجع نسبي لمرجع مطلق. وكاين اوتر فاصون يمكنني نديرها حتى من كلافي تنكتب مثلا تنطابي هنايا دولار. دونك عندي هاد 2761 المرجع ديالها هو سي 10. دونك لا كولون سي تنكتب سي تندير عاوتاني دولار وتندير لا لين 10 صافي. ها هو عطا ليا بلو روج هنايا. دونك كاينه في لا فورمول في لا في دو كالكول يعني كورونت هي هادي. من الاحسن باش بلا ما نتعذب نبقى نقلب انا على دولار كرافي تنكليكي ونعقل على اف 4 لا توش دو فونكسيون اف 4 باش نفيكسي صافي. جو فاليد هنايا هاد اونطري ديكسل فوالا. دونك هنا تيعطيني نسبة مئوية فوالا صفر
دونك 124. دونك كاين عندنا بزاف ديال الاعداد منفصله. دونك حنا غادي نحاولوا ناخذوا غير جوج منفصله. قبل هذاك الشيء نحولوا هذا الرقم هذا نحولوا نحولوا للبورسونتاج. كيف ذلك كاين جوج ديال الطرق. اما تمشي بالطريقه ديال موني كونتكستيول كليك دروا فورما دو سيلول. دونك تمشي تافيشينا هاد لا فونيتر هادي ديال فورما دو سيلول، تمشي للبورسونتاج، وهنا تيتحول البورسونتاج هو 12.50%، وهنا نومبر دو ديسيمال هي 2. دونك ممكن ندير هاد لا فاسون هادي الطريقه هادي. كاينه طريقه اخرى تري سامبل. دونك تعتمد على لونغلي اكوي. فوالا تنسيليكسيوني دابور هاد النومبر هذا اللي غادي نحولو بورسونتاج. سي ان نومبر ديسيمال يعني فيه لا فيرغول فاصله. تمشي للاكوي، تمشي للجروب، ها هو الجروب نومبر كما تلاحظوا جروب نومبر، وتمشي لو تيب ديال الفورما دو نومبر. هنا تنشوازي هنايا بورسونتاج. فوالا دونك لاحظوا معايا بان نحولو من رقم يعني من نومبر ديسيمال نومبر اون بورسونتاج، يعني نسبة مئوية. حيت كاين اللي تيضرب في 100 باش يحيد هذيك الارقام المنفصلة، دونك لا داعي باش دير مضروب في 100. دونك مباشرة تشد العدد ديال العدد السياح اللي في 2800 زيرو أكادير مقسوم على العدد الإجمالي اللي هو 2067، تتفيكسي بهذا تعطيك الرقم مع شيرو تترجعو نتا بورسونتاج. دونك كيما جرات القاعدة، دونك غا ايطاليك جو شونج. فوالا دونك من هاد لا فورمول اللي عندي هنا نطبقها على لي زوطخ فيل. دونك حيت بلا ما نعاود ندير عاوتاني ايكال ولا بليس ندير ايكال نشد عاوتاني غابا ديفيزي باغادو نعاود نفس لا بروسيدور. هنا تندخل يعني في التكرار ديال العمليه. دونك الاكسل تعطينا دي زوبسيون يعني باش نسرعوا بزاف يعني في الانجاز ديال التمارين في دين فاسون تكون رابيد اي كلير. دونك تيساعدنا بزاف في الكالكول. دونك ممكنناش نقومو بنفس هذا. دونك تو سامبلومون غادي نرجع لا فورمول ديالنا. دونك نرجع لا فورمول ديال السابقه. هنا تعطينا واحد بتي كاو ديال لو ريكوبياج. لاحظوا معايا هنا كاين واحد بليس نوار. دونك كليكي غليسي حتى لافي د العيون وغادي نحبس. دونك علاش نصاوب لا ميزون في الاولى؟ باش تسهل عليا لا ميزون فورم، يعني تيتركوبا حتى هي اوتوماتيك يعني في لي زوطخ سيلول ملي تركوبي لا فورمول. تري بيان. دونك هنا 2000 غابة بالنسبة ل 2008 عدد السياح كان 8.65%. كازابلانكا 28. دونك 32 وجدة 5 العيون 12.46%، وجدة 5.65 إلى آخره. دونك نشوفو البورسونتاج 2018. دونك في هاد الحالة حتى هنايا دونك تاهي غنعاود ندير لا فورمول باش نقدر نحفظوها. فوالا تنكليكو مثلا على تنكليكو على 2000 دي 4 677 يعني سائح في أكادير. وقعت واحد لوغمونطاسيون دونك في عدد السياح مقسومة على العدد الإجمالي اللي هو هذا. تا هو نديرو اف 4. داكوغ نفس العملية تندير اونتري. دونك تنحاول نرجع هذا الرقم، تمشي تندير بورسونتاج. فوالا سونتري تندير غرا ايطاليك، تندير لا كولور هذا مارون فيولي، وخذوا اي ميزون فورم اللي بغيتو الكولور اللي يعجبكم. دونك تندير ريكوبي. فوالا دونك ممكن ندير دوبل كليك هنا. لاحظوا معايا بان هذاك تندير دوبل كليك هنا دائما تقسم على دي 10. دونك في هاد اكادير في اف 4 تقسم على دي 10. نديرو هنا دوبل كليك في لانين 5 تيقسم على دي 10. دونك شكون اللي تيتغير غير العدد الاولاني، يعني البسط هو اللي تيتغير. داكور العدد الاولاني ريفيرونس، اما المقام تيبقى فيكس يعني انشونجابل. شكون اللي خلاه انشونجابل؟ هو داك لو سين دولار. دونك بوغ افيشي لي سبيوناج ولا بوغ افيشي لي فورمول في لي سيلول تمشي لونغلي فورمول. هنا نون ديفيني كاينه هنايا ديفينيغ ان نون فوالا تمشي لونغلي فورمول، تمشي لو جروب فيريفيكاسيون دو فورمول. كاين هنا واحد البوطون سميتو افيشي لي فورمول.
ولا كونترول غيمي، تقدر دير حتى كونترول غيمي ديرها من كلافي، تعطيك لي تافيشي لك لي فورميل، افيشي لي فورميل. فوالا تلاحظوا بان ها حنا الطابلو ديالنا كيفاش حسبنا لي بورسونتاج. دونك نزاو شويه لي زوم باش يبان لنا فوالا تري بيان. دونك هنا درنا لا سوم فوالا وغادي سي فوالا. دونك لاحظوا معايا بان سي 4 تتبدل، انا دي ريفيرونس ريلاتيف، يعني اكادير لا فالور ديال سي 4، رابا كاينه سي 5، ولكن هذا المقسوم عليه هذا تيبقى فيكس. شكون اللي خلاه فيكس ابخي ريكوبياج؟ هو لو سين دولار. هادشي باش نديرو لو سين دولار، ملي تيكون عندنا واحد لا فورمول، واحد العدد غنقسمو على واحد العدد انشونجابل، واحد النومبر انشونجابل، يعني هذاك داك العدد ما غيتغيرش. دونك خصها تكون عندنا الفكره ديجا في راسنا بان هذاك المقسوم عليه ما غيتغيرش، او كما كتمشي غير القسمه كتضرب الزائد ناقص، يعني اي عمليه حسابيه درتيها وانت تاكدتي بان عارف مسبقا بان ديك لا سيلول لو سين دولار، هذيك لا سيلول باردون، هذيك لا سيلول يعني انشونجابل، ديك ريفيرونس ما ديك العدد ما غاديش يتغير، هذيك الساعه تنطبق عليه لو سين دولار باش نحولو من ريفيرونس ريلاتيف ريفيرونس ابسول. دونك ترجع عاوتاني للفورمول فوالا، افيشي لي فورمول تنديزاكتيفي باش ترجع ليا الريزولتا. دونك هنا من غنديرو هنا من غنديرو لا سوم ديال لي بورسونتاج، لاحظوا معايا. دونك غتخرج ليا 100%. دونك باش نتاكد راه عندي البورسونتاج صحيح فوالا. دونك مجموع البورسونتاج تعطينا 100%، نفس لا فورمول غادي نريكوبير لي زوطخ. دونك 100% فوالا. فوالا دونك هكذا تنكونو نهينا هاد التمرين هذا. خليت لكم الراحه والسلام عليكم.